سواء التواصل الاجتماعي او في القنوات التلفزيونيه. انا نقول لهم حاجه، انا مانيش لا نقزن ولا نضرب خط الرمل، انا راني نقول لهم باللي باش انا لهنا باش نسمعكم، راني نسمع ونتبع كل صغيرة وكبيره، وراني نسجل وراني نمد في التعليمات. قال فلان عيطوا له وسمعوه، راهو يقول باللي باش كذا وكذا. هاد الناس هادو اللي يقولوا باللي باش هناك غرباء استفادوا ودوا السكنات نتاعنا، اريد اسماء، اريد اسماء. يا اخي نهضر بالعربيه، انا نعدلكم واش الدولة تقدر دير. اعطيوني اسماء، اذا كان ما استرجعت السكنات وتابعتهم قضائيا انا مانيش والي وهران، ومن حق المواطن ما يديرش فيها ثقه. واذا كان اعطوني اسماء واتخذت الاجراءات، الناس لازم تعرف باللي باش الدولة موجودة وبقوا. انا قلت ونزيد نعاود، حتى اولئك الذين استفادوا، حتى اولئك الذين استفادوا من عملية الترحيل، سواء في الطليان ولا في سيد الشحمي ولا اللي استفادوا مؤخرا في السبيكا ولا اللي استفادوا في الكيمو، ستكون عملية تاع مراقبة تاع كل السكنات. ولو نجد سكن فارغ سيسترجع، ولو نجد سكن مستغل من طرف اسم اخر سنسترجعه بقوة القانون وسنتابع المعني قضائيا، باش تكون الامور واضحة وتكون الامور كذلك مفهومه لدى الجميع.